هذا هو ال plan، هذه هي المعادلة اللي غادي نمشي بها. الا عندي 18 عام، اول حاجه، عندي 18 عام، خاصني فلوس، نخدم اي خدمه، المهن الشريفه، نمشي نخدم في الزبل، نخدم في، وخليني من الناس شنو كيقولوا ولا ما شنو كيقولوش. هذا العالم هذا راه كاين واحد الجملة ب l'anglais كيقول لك dog eat dog world. هذا العالم هذا الكبير كياكل الصغير. عندك فلوس مرحبا، ما عندكش فلوس ماشي مرحبا. ما تبقاش تقول لي انا لا، غيشوفوني الناس كي كنجمع الزبل ويشوفوني الناس انا ما عرفت شنو كندير. ما حدي انا ديك المهنة اللي كندير عاجباني، كندير فيها الفلوس قاديني، وانا ما شغليش. انا المهم نرجع للموضوع. 18 عام، اول سؤال: واش انا خاصني الفلوس دابا ولا ما خاصانيش؟ خاصني فلوس، غنمشي نخدم المهن الشريفة ديال المجتمع. غادي نخدم واحد 5 السوايع، 8 السوايع، شحال ما بغاو، باش ناخذ، نلقى ما ناكل. نلقى ما ناكل، فاش نلقى ما ناكل غادي ندوز l'étape الثانيه، هو غادي نبدا نقلب في الانترنت شنو غادي ندير. شنو غادي ندير؟ ندير نعاود القصص، نقرا l'informatique، ندير ال design، على حسب انا شنو كنعرف ندير وشنو باغي ندير.